Hallo Leute, ich habe ein Auto zu verkaufen. Ford Focus, gut Zustand, TÜV in 6 Monaten abgelaufen, kein Unfall gemacht, kannst du die Reifen noch ein Jahr benutzen, aber nur klein Problem, diese Licht ist kaputt. Wenn du das Auto interessiert, kannst du mich anmelden. Nur 2000 Euro. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد يا شباب، في عنا هالعروس للبيع، اللي حابب يشتري سيارة فورد فوكس، سيارة مثل الليرة، بسم الله ما شاء الله، سيارة بعدها جديدة، ليك مثل الليرة، ما في أحسن منها. بس شوفوا، ها هاد لا تفكروا إنه قديمة هي، بس لأنه غبرة ما فيها شيء، بس كله تمام. الدواليب جداد بعدهم، الله وكيلكم امبارح ركبتهم. فيلي حابب يشتري السيارة بس يكتب لي تم وأنا بتواصل معه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله. يلا يا رب، هات الموبايل. ها 180 تعليق تم، نطلب فيها 5000، إلا ما يكون حدا مضطر يعني. الحمد لله.